تمام سيدي. شو جابوك من وين؟ سيدي جابونا من هنانا سيدي. من هنانو. ايوه، تعرف منو معاك ولا ما تعرف؟ ما بعرف سيدي. معاك الملازم بسام الجبوري، وحدة المهام الخاصة في فوج النشوة الغربية. أكلها والله، احترام سيدي. احترمناك. بدي اعطيك درس يا غليص، كيف تشرق الشمس ومن اين تغيب. تمام؟ ها من سيدي. اين تشرق ومن اين تغيب؟ من أين تدخل؟ ها؟ بدي اخليك تتندم على اللحظة انك جيت على بسام، ملازم بسام الجبوري. بدي اخليك تتندم لانك جيت لي جاي. مو بدك الحسكة؟ طيب يا غليص، مجموع استعداد، رملا، تابع رياضة. احيد احيد، يلا على رجلك. احيد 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 احيد. يا جماعة، الملازم هذا ذبحنا ذبح، الله لا يوفقه، حسبي الله ونعم الوكيل عليه. رملا، عندي رملا. يا غليص، الوطن غالي. الوطن العزيز. ها، من جاب هالكلمات هاي؟ الوطن عزيز قلت لي. الوطن العزيز. الوطن احلى شيء انه نتعايش كلياتنا وجميع المكونات وجميع القوميات. احلى ما بيها انه نعيش مع بعضنا ونستقر ومبسوطين مع الكل. نعم سيدي. مزبوط يا غليص؟ نعم سيدي. وعلى العالم. أنا أعرف عدو العالم. عدو العالم، مثل ما قال هذاك الطنيري، ما اعرف منين جايب الكلمات المتناقضه. الله، هذا النمر الوردي. النمر الوردي. انا رايح اليوم، انت صرت عندي مرافق المجند الفدائي غليص. احترام سيدي. احترمناك يا غليص. نعم، الشاوي يستر. شنو قلت يا غليص؟ سيدي تعبت سيدي. عبد، بدي اخلي جنطك يصير 9. ليش سيدي؟ لانه اللي قبلك كان جنطهم 18 وصاروا 10، انت بدي اخليه 9. تبين عليك مغوار وفدائي بينات، بدي احطك عندي مرافق. احترام سيدي. احترمناك. شو يا غليص، جاهز؟ جاء سيدي، بس والله تعبت سيدي. شوف لي النظام منظم، سمعان بي ولا ما انت سمعان؟ ما سمع سيدي. شيل النظام منظم، يلا.